الفاتحة. انا وقتاش نرجع بحسين؟ ماشي بحسين. كيفاش ماشي بحسين؟ انا علم عطيتها. عطات راسها اللي دارها نوح للسي حسين. اعوذ بالله، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نوح هذاك وجه خلاه سيدو. انا غادي نمشي نذبحو دابا ونتبع عليه. خاصنا فضيحة ونشوف اش دير مع باه. اش غادي ندير؟ فين ضرك وجهي الناس اللي عطيتهم الكلمة؟ رد لهم السكر وقول لهم البنت حرمات، ولا بغيتي نصبحو ضحكه في القبيلة. من غدا نعقدو عليهم، فهمتي؟ والله كنا خفت من المخزن ومن سيدي ربي يا حتى نذبحها، فهمتي؟ فين هي الخنزه؟ فين هي؟ زيدوا زيدوا كبير هذا. مرحبا مرحبا. وجوهكم هكاك بلا كبيرة بلا ما. سيدي بوها اللي ما بغاش قال لك ما يدير شي الليلة والبلاد واقعه. وبيت ما وكلش عليهم. لقى كيدير تا واحد الولد بحسين وعطاوها لولدو. هو حنا ما شكا في الكتابة. والله ما يعرف. مرحبا. اهلا اهلا اهلا. زيد مرحبا. الله يبارك فيك. السلام عليكم. وعليكم السلام. لاباس. Bonjour. Bonjour. Alors, tu l'as منا. Merci madame. Merci. Entrez, la maison ici madame. مرحبا بكم. شكرا. شكرا. Merci beaucoup. مرحبا مرحبا. مرحبا موليتنا. مرحبا مدام. الله يجعل كل شيء مبارك ومستحيل. سليمة مدام. مرحبا. Merci, merci. سليمة موليتنا بارك الله فيك. Félicitations. Merci موليتنا. مبروك. J'ai une bonne nouvelle pour vous, votre machine est commandée, elle arrive bientôt. داخل الخطة ديالنا. اش بغيتو عندي؟ محتاجينك في مهمة. غادي توصل هذه الأغبال والكرتوس هذه الليلة. الفجر تكون في الدخلة ديال الدوار، شي واحد غادي يكون كيتسناك تما. ما يمكنش. لا يمكن. ومرتي؟ دير في بالك بلي قضيتنا كبير من كل شيء. مرتك راه ماشي هي المرة الأولى اللي. هامور هامور.